خلال زيارتي تايلاند زرت عدة أماكن وعشت تجارب مختلفة، منها تجارب غريبة. خلتني أتحدى نفسي وأواجه أكبر مخاوفي، وهذه التجربة أحدها. مرحبا، اليوم أنا بجنوب تايلاند مقاطعة كرابي، راح أخذ زورق الجزر البيبي. تعالوا وياي نشوف الجزر ونستكشفها ونتعرف على المكان اللي ضربه التسونامي سنة 2004. Phi there are six islands in the group. Phi Don, Phi Lay, Bamboo Island, Mosquito Island, Phi Dat Nok, Phi Dat Nai. بعد حوالي ساعة بالزورق وصلنا المكان، عبارة عن لوحة فنية طبيعية. جزر البيبي عبارة عن 6 جزر، هذه أول واحدة منهم نزورها. مايا باي. الرمال بهذا المكان ناعمة مثل الدقيق، مثل الطحين. من منكم شايف فيلم اسمه The Beach، الشاطئ؟ هذا الفيلم للممثل ليوناردو دي كابريو اتصور بهذا المكان، على هذا البي، على هذا الشاطئ. بعد ما انعرض الفيلم The Beach، هذا المكان صار كلش مزدحم. السواح قاموا يجون من كل أنحاء العالم لهذا المكان، بحيث اضطروا أن يغلقون هذا المكان المايا بيتش لمدة 4 سنوات حتى يقللون من الزخم، حتى ترجع الحياة البحرية طبيعتها. شوفوا هذا سمك قرش، بيبي شارك. واو. شفتوا سمك قرش صغير، بيبي شارك، يخبوا. تكوين الصخور هنا غريب بهذا المكان. الصخور سبحان الله مكونة مظلة. هذه مغارة بس مو الواحد يدخل بيها. حاليا السباحة بهذا المكان على هذا الشاطئ ممنوعة، حتى يحافظون على المكان، يحافظون على السي لايف، الحياة البحرية، لأن كثرة السواح تأذي المكان. مكان يجنن وفعلا يستحق الزيارة. عادة اكو حيوان بداخلها. ما بيها حيوان، فراح اخذها للذكرى. ما اعرف اذا يصير او ما يصير، بس هاخذها. احنا جينا بوقت مناسب لان المكان ما كان مزدحم. هسه بدأوا السواح يجون، اذا المكان يزدحم احلى شيء من واحد يجي من الصبح. بعدها ودعنا مايا باي ورجعنا للزورق، ورحنا الجزيرة مجاورة للسباحة والغطس. شوف المي قصات وحلو، ازرق تركواز. اكو احلى من هذا الشيء، من هذا المنظر؟ سبحان الخالق المصور.
السباحة والغوص. أحلى شي الواحد يسبح ويا الأسماك. هسه وصلنا جزيرة ثانية من جزر البيبي اسمها بيبي دون، من أكبر جزر البيبي ومن أكثر الجزر اللي تأثرت بالسونامي سنة 2004. من السونامي ضرب المنطقة سنة 2004 هذه الجزيرة تأثرت بشكل كبير. معظم الجزيرة تدمر، البنية التحتية تدمرت، وآلاف الناس ماتوا للأسف. هذا النوع من القوارب يسموه لونج تيل بوتس، قارب الذيل الطويل. هذا هو الذيل الطويل مالته، قارب خشبي وبي محرك بالأخير. تعرفون شنو يحتاج لها؟ يحتاج لها آيس كريم. لقيت محل يبيع آيس كريم. هذه الطريقة القديمة اللي يسوون بها الآيس كريم حتى تبقى جامدة. أخذ وياها مانجا. Thank you sister. شوفوا شلون مسويها بطريقة حلوة. وجوز الهند حاطين الآيس كريم والمانجا. شو نسوي؟ نقعد هنا على الشاطئ نسمع صوت الأمواج الحلوة وناكل الآيس كريم. أول شيء نجربها من غير المانجا، نشوف الكوكونات. مسويها بطريقة كلش طيبة، أطيب من اللي أكلتها بوكات. هسه جربوا ويا المانجا، بعد أطيب. ما عندي أي مانع أبقى عايش على هذه الجزيرة، آكل آيس كريم الكوكونات ويا المانجا، وأسبح وآكل سمك، وخليها على رب العالمين إذا صار سونامي ولا. شجرة غريبة، نباتات غريبة هنا فعلا. شوف هذا النبات، وبهذه الجزيرة من جزر البيبي، بيبي دون، اكو فنادق ومنتجعات وشاليهات الواحد ممكن يبقى يبات بيها اللي يريد يجي لهذه الجزيرة. لقيت مكان يخرب الرجيم، اخذ بان كيك نوتيلا وموز. بتصور خرب الرجيم ولصت الامور. بسم الله. بعدها رجعنا للزورق ورحنا المكان اسمه مانكي بيتش، شاطئ القردة. القردة تتسلق على الأشجار وبكل مكان. مكان يحبس الأنفاس من الجمال. بعدها كملنا رحلتنا بالزورق وتوقفنا بمكان ممتاز للسباحة والغطس، وطلع أحلى مكان. أنواع مختلفة من الأسماك، كومة منهم بالمئات. حاولت أكمشهم بس حركتهم سريعة أو أني بطيء، وأني أسبح شفت هذه السمكة الغريبة.
هذه سمكة اسمها لاين فيش، سمكة الأسد. سمكة سامة، هذه الزعانف الغريبة سامة إذا الواحد يلامسها. جازفت قربت منها وصورتها وبعدين عفتها بحالها. كل شيء حلو بهذا المكان، مكان يريح الأعصاب وياخذنا لعالم ثاني. وصلنا لآخر جزيرة اليوم نزورها من جزر البيبي، اسمها بامبو آيلاند، جزيرة الخيزران. داخل الجزيرة كلها غابات، غابات خضراء. شوفوا ايش كاتبين هنا، evacuation route مال تسونامي. إذا صار سونامي بهذا الاتجاه بعد 200 متر لازم الكل يتوجه. إذا يصير سونامي لازم الكل يتوجه لأعلى نقطة موجودة، يتجمعون هناك حتى تجي فرق الإنقاذ وتنقذهم. نركض على هذا المكان. شوفوا ايش لقيت هنا، هاي جيلي فيش. هذه الجيلي فيش إذا عضت واحد تأذيه، كلش مؤلمة، ومنها سام ومنها غير سام، أغلبيتها غير سام، بس السام من عندها قاتل، هذه غير سامة. المي ناحية الصخور بشكل غريب. أحلى شيء إذا الواحد عنده زورق خاص ياخذ وياه أصدقائه ويختار بين هذه الجزر بأي وقت يريد، يبقى قد ما يريد، ياخذ وياه الأكل مالته وانسى. حلم من أحلامي وإن شاء الله يتحقق أن يكون عندي زورق خاص. أحب البحار والشواطئ يا رب. هواي قواقع بهذا المكان، أشكالهم مختلفة وألوانهم مختلفة. الهدوء بهذا المكان لا يوصف. الجو يخبل، المياه صافية وتركواز. أتمنى أعيش بمكان مثل هذا. اكتبوا لي رأيكم بالمكان. وصلنا لنهاية الفيديو. شوفوا بقية فيديوهات تايلاند، أكو سلسلة من فيديوهات صورتها بتايلاند، فيديوهات متنوعة. أحب أسمع من عندكم كلامكم الحلو، تعليقاتكم الحلوة. لا تنسون إذا عجبكم مشاركة الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، لأن بهذا تدعموني. الله يحفظكم، تحياتي.